يا أهل الولع ما عاد فيها معاذير، كل يقضي ما بقى من شطونه، أقباله بالقيض وقفة العصير، والسهل بين واللفو يذكرونه، والسهل بين واللفو يذكرونه، هب البرد وزان وقت المظاهر، وراعي الولع بالصيد لاهم بشونه، لكن شل الطير يا راعي الطير، تراك في تأخير شله تخونه، تراك في تأخير شله تخونه، شله قبل تأتي غفار ومعاشير، لو كان ريشه باقي به ليونه، وبصر بتربية